يا زوجي هل في أيدك ربع الروبي أشتري عنبا في قلبه شوق أن آكل سنبل ذي عنبي. يا زوجي هل في أيدك ربع الروبي أشتري عنبا في قلبه شوق أن آكل سنبل ذي عنبي. من أنت هل أدريك أنت ملك لهذا البلد؟ هل أنت متسائل من ليس لديه نقود؟ عاشقتي أعرف أني ملك لهذا الموطن حقا، لا أني أملك حتى